السلام عليكم، أهلا بالجميع. في فيديو النهاردة هنعرف إيه هي المعلومات المطلوب تعرفيها علشان تاخدي قرار الصيام أثناء الحمل والرضاعة، ولو انتي خدتي القرار هنعرف إيه الاحتياطات المطلوب تاخدي بالك منها علشان تعدي فترة الصيام بسلام ونتجنب فيها أي مضاعفات. كمان هنعرف ايه هي العلامات التحذيرية اللي لو ظهرت تنبهك ان انتي توقفي الصيام وتبدأي ترجعي تفطري تاني، وازاي نتعامل مع الحالة دي. تعالوا نشوف الفيديو ونتعرف على الإجابات مع بعض. خلينا نتفق على مبدأ انه الصيام اثناء فترة الحمل ما ينفعش ان انا استخدمه لانقاص الوزن او بهدف التخسيس بالنسبة للسيدات اللي بيعانوا من زيادة الوزن او بيعانوا من السمنة اثناء الحمل، ولكن مطلوب من المجموعة دي ان هي تتعرف على المعدل الصحي المطلوب لزيادة الوزن اثناء الحمل اللي يناسب وزنها قبل بداية الحمل، وبالتالي ما تتعرضش ان مشكلة السمنة تزيد مع الحمل، وكمان ما تتعرضش لسوء تغذية لا ليها ولا للجنين بإذن الله. أما الصيام اللي احنا هنتكلم عليه في الفيديو النهاردة، فاحنا هنتكلم على السيدات اللي هم حابين ياخدوا قرار الصيام وشايفين ان صحتهم جيدة وقادرين على الصيام بسبب خلفية دينية زي صيام رمضان او ما يوازيه في الديانات الاخرى، او الصيام بسبب خلفية مجتمعية في بعض الثقافات الاخرى. دول اللي احنا هنتكلم ازاي نساعدهم ان هم ياخدوا القرار ده. هل انت حامل في بداية الحمل في اول 3 شهور ولا في آخر شهور الحمل؟ في أول 3 شهور إحنا بنبقى حذرين أكتر وبنقلق أكتر، لأن هي الفترة اللي بتكون فيها أجهزة جسم الجنين، يعني البيبي ممكن يتعرض لتشوهات، ولو فقدنا الحمل ممكن نفقد الجنين كاملة، وبالتالي الفترة دي بتبقى حرجة وبنخاف عليها أكتر. الأم اللي بترضع تبقى عارفة عمر الطفل الرضيع قد إيه، هل هو من 0 ل6 شهور، بمعنى إنه يعتمد اعتماد كلي في التغذية على لبن الأم، وإنه ما بيدخلوش أي تغذية خارجية. طبعا المجموعة دي لو لبن الأم اتأثر ممكن الطفل الرضيع يتعرض لسوء تغذية. كمان مطلوب نعرف هل في أي مشاكل طبية أو صحية مصاحبة للأمهات أثناء الحمل والرضاعة. صحة الجنين أخبارها إيه؟ الطفل الرضيع هل عنده أي مشاكل طبية أو صحية؟ العوامل دي كلها مهمة علشان نقدر ناخد القرار. وطبعا تبقي عارفة إنه كل أم مختلفة عن التانية، لأن أجسامنا مختلفة والحالة الطبية غالبا هتبقى مختلفة، وبالتالي مطلوب إن احنا نرجع نستشير الطبيب المعالج، هو اللي عارف الحالة الطبية بتاعتنا وعارف تفاصيلها وبيتابعها، وقراره واستشارته هو عامل أساسي في إن احنا ناخد قرار الصيام لو انتي حامل أو بترضعي. طيب لو احنا أمورنا تمام الحمد لله واخدنا القرار وفعلا هنصوم اثناء الحمل او اثناء الرضاعه، ايه بقى الحاجات اللي اخلي بالي منها اثناء فتره الصيام علشان تعدي الصيام بدون مضاعفات وتبقى فتره كده صحيه وامنه علينا باذن الله؟ اهم حاجه ان احنا نتجنب حدوث حاله الجفاف اثناء الصيام، وكمان نحاول نقلل عدد ساعات الصيام على قد ما نقدر. يعني أول ما المغرب يدن تفطري مباشرة، أخري السحور لغاية قبل الفجر مباشرة. الفترة ما بين المغرب وما بين الفجر مطلوب ان انت تاخدي فيها الغذاء الصحي المتوازن اللي انت كنتي هتاخديه وانت صايمة. تاخدي فيتاميناتك كاملة، تشربي كميات وفيرة من المية ومن السوائل عشان نتجنب الجفاف زي ما قلنا أثناء فترة الصيام. طيب وأنا صايمة بقى أعمل إيه؟ وانتي صايمة تجنبي ان انتي تعرضي لأي مجهود عنيف، حاولي ان انتي تكوني في وضع مريح قدر الإمكان.
ابعدي عن درجات الحرارة العالية، خليكي دايما في جو درجة حرارته لطيفة. والنقطة دي مهمة لأن الصيام في فصل الصيف بيختلف عن الشتاء. الصيام في فصل الصيف بتبقى عدد ساعات الصيام أعلى ودرجة الحرارة أكبر، وبالتالي بيكون مرهق أكتر ومتعب للسيدات الحوامل واللي بيرضعوا اللي قرروا إن هم يصوموا في الوقت ده. كمان السيدة الحامل مطلوب إن هي تخلي بالها من حركة الجنين وتراقبه، تطمن إن هو بيتحرك كويس بمعدل سليم. كمان نطمن على إن البيبي بينزل له كميات لبن كفاية. كل الحاجات دي مهمة إن احنا ناخد بالنا منها، وإن شاء الله فترة الصيام تعدي على خير وسلام بإذن الله. طيب وأنا صايمة بقى لو شفت إيه يقول لي لا خلي بالك كده احنا المفروض بقى إيه نوقف الصيام ونرجع نفطر تاني. العلامات اللي بتقول ان انتي ممكن تكوني دخلتي في حالة من الجفاف زي ما اتكلمنا قبل كده. يعني انا عندي احساس شديد بالعطش، حاسة ان انا مصدعة، حاسة ان انا تعبانة ومش قادرة اكمل، حاسة اني دايخة مش مركزة، البول اللي بيخرج مركز جدا ولونه غامق وممكن يكون ليه ريحة كمان، حاسة بجفاف في الفم والشفتين. دي حاجات بتقول انه يعني ممكن جدا بدأتي تدخلي في حالة من الجفاف. كمان ممكن يبقى عندي إحساس بغممان النفس أو حاسة أني عايزة أرجع. السيدات الحوامل يخلوا بالهم من آلام أسفل البطن أو الظهر، أو أن أنا أحس بانقباضات في الرحم لو حست أنه لعب البيبي بدأ يقل أو حركة الجنين بدأت تقل. الأمهات اللي بيرضعوا لو حست أن كمية اللبن اللي بتنزل للبيبي قل. لو أنا بتابعه كمان ممكن ألاحظ أنه ما بيزيدش وزنه بالمعدل المطلوب، ده بالعكس ده وزنه كمان ممكن يكون بيقل. لا الحاجات دي كلها بتقول لنا انه الصيام ما بقاش مناسب وان احنا ممكن ندخل في مضاعفات، فالافضل ان احنا نوقف الصيام ونرجع ناكل تاني. طيب هنعمل ايه؟ هنرجع ناكل ونشرب تاني. هنبدأ ان احنا ناخد حاجة مسكرة، عصير مسكر مثلا او حاجة مملحة، نشرب كمية وفيرة من المية ومن السوائل زي ما قلنا، ونبقى متواجدين في يعني وضع مريح بالنسبة لنا، وندي نفسنا فرصة يعني ممكن نقول لمدة نص ساعة كده ونشوف الحالة الصحية اخبارها ايه. لو اتحسنا يبقى الحمد لله امورنا تمام. اما لو حسيتي ان انتي لسه ما تحسنتيش او ان في مشكلة في البيبي او ان انتي قلقانة على الطفل الرضيع، يبقى ساعتها مطلوب ان احنا نرجع نستشير الطبيب المعالج او نتوجه لأقرب مستشفى، وهم هيعملوا اللازم وهيطمنوكي ان شاء الله على حالتك وعلى حالة البيبي بإذن الله. اما بقى في الفيديو الجاي فان شاء الله هنتكلم على الغذاء الصحي والمتوازن بالنسبة للأمهات الحوامل. هنتكلم عليه بالتفصيل اكتر، هنعرف ايه هي الأغذية المطلوب ان احنا نحرص عليها وايه الحاجات اللي نتجنبها، وهل مطلوب ان انا احضر اكلي بطريقة مختلفة عن الطريقة اللي انا كنت بحضر بيها الاكل قبل الحمل. هنتعرف على الاجابات في الفيديو الجاي ان شاء الله. اشوفكم دايما في احسن حال ودمتم بصحة وبسلام، وكل سنة وانتم طيبين.